الجزاير، وش راه صاير في البحاير؟ واحد ساير الاخر طاير، واحد كاسب الملاير مخبيهم في الشكاير، هو ياكل في الطاير وانت ضربك وصفاير، وش راه صاير في الجزاير؟ عطوني زعمة recteur، président و directeur، بنوني صور على صور وانا حالتي كالمقعور. هذه ثورة زراعية، شابوليك والقديرية، جبتوا بينا والزربية، هذه ثورة صراع الحية. فرحنا بالطب المجاني، ناس الكارت باش تداوي، rendez-vous للعام الثاني، إذا مت تروح مجاني. ولاد هتلر داروا للوسنة، ماريكان في الصحراء هزنا، والشابون شحال كلا خنا، في المصدر اللي باعنا. valises diplomatiques، هاد العام فيه la technique، السمرة وعرى خطيك، وإذا طرت حش وكرعيك. شركة البلاد خلات، directeur دار بريكات، شطوة طلعت وعلات، هذا ثوري هو بالذات. هذه الثورة ولات النورة، والخواجب بدت الثورة، والحالة ماهيش منورة، والثورة ولات النورة. وش راه صاير في الجزاير؟ وش راه صاير في البحاير؟ واحد ساير الاخر طاير، واحد كاسب الملاير، ويخبيهم في الشكاير، هو ياكل في البطاير، وانت ضربك والصفاير. وش راه صاير في الجزاير؟ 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 وش راه صاير في الجزاير؟